عمرك خممت هذا الفنجان تاع القهوة اللي تشربه كل صباح منين جاو هاد الحبات وكيفاش حتى ولات المشروب رقم واحد في العالم؟ أرواح نحكي لك حكاية القهوة. الحكاية بدات بكري بزاف في القرن التاسع في بلاد الحبشة اللي هي أثيوبيا اليوم. كان كاين واحد الراعي واسمه خالدي، لاحظ بلي الغنم تاعه كي ياكلوا من واحد الشجرة يولوا ناشطين وما يرقدوش في الليل. تما ذاق هادوك الحبات وعجباتو الفكرة. الحكاية انتقلت لليمن، وهناك وين بداو يحمصوا الحبات ويغلوهم، وتما ولات القهوة كيما نعرفوها اليوم. بصح كيفاش هاد القهوة تخدم في لساننا وطير النعاس؟ شوف، في الجسم تاعنا كاين مادة واسمها الأدينوزين، هي اللي تخلينا نحسو بالعيا والنعاس وتلصق في الدماغ. الكافيين اللي في القهوة واش يدير؟ يروح يخدع الدماغ، يحشيها له ويلصق في بلاصة الأدينوزين، يعني يبلوكي ولا يقطع ال signal تاع العيا ويخلي الدوبامين والأدرينالين يطلعوا، هكذا تحس روحك ناشط وفاطن. القهوة تمدلك الطاقة، بصح الصح قاع راهو فيك انت. ولا هادي قالوا زمان القهوة كحلة بصح تضوي العقول.